بالنسبة لي انا لا تاجيل ولا الغاء، مقرر من عام ناول باش يكون في 2015 الدورة المقبله، بقدره ربي باش تكون في 2015 الدورة المقبله.